أيقظ أهله. متفق عليه. ولقد عرف الصحابة رضي الله عنهم لأيام العشر منزلتها، فسارعوا إلى الخيرات واجتهدوا في الطاعات. فعن السائب بن يزيد رضي الله عنه أنه قال: أمر عمر بن الخطاب أبي بن كعب وتميما الداري رضي الله عنهم أن يقوما للناس ب11 ركعة. قال: وقد كان القارئ يقرأ بالمئين حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام، وما كنا ننصرف إلا في بزوغ الفجر. رواه البيهقي. ولقد سار السلف الصالح رحمهم الله على ذلك، فكانوا يعظمون العشر تعظيما شديدا، ويعكفون على كتاب الله قراءة وتدبرا، ويختمون